اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا نور يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل رسام اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي الذنوب التي تهبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبت وكل خطيئة أخطأت اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك صالح خادم متذلل خاشع أن تصامحني وترحمني وتجعلني باسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم وأسألك صالح من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائه ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك لا إله
سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فود من البلاء قلت وكم من ثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت اللهم أذم بلائي وأفرت بي سوء خالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وأبسني أن في بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومطالي يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك داعي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي من طلعت عليه من سري ولا تعجلني بالعقوبة على ما عملت في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور أتوفا إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أهترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعد أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك والزمني حكمك وبلاؤك وقد أتيتك يا إلهي بعد تبصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستغفرا منيبا مقرا مذلا مترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك وذري وإدخالك إياي في
سعة رحمتك اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شر وثاقي يا رب ارحم يا رب ورقة جلدي ودقة عظمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هب لي لارتداء كرمك وصالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من انتوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات أنت أكرم من أن تذكي من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من عابيت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت لتوحيدك صادقا وبشكرك مادخا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر هوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارع سعة أوطان تعبدك طاهرة فأشارت باستغفارك مذهبا ما كذب الظن بك ولا أخبرنا بفضلك يا كريم يا كريم يا كريم يا رب وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثور يسير البقاء قصير مدته فكيف توالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي
وأنا عبدك الذليل الحقیر المسکین المستکین. آقای من برا من چگونه خواهد بود؟ عاقبت کارم چی میشه؟ چی به سرم میاد تا از من نگذری؟ چه کنم مولا جان؟ انا عبدک الضعیف، من بنده ضعیف و ناتوان تو هم خدا. الذلیل در مقابل تو خار و بی مقدار. الحقیر المسکین المستکین. مولا جانم امشب خیلی ها رو بخشیدی و میبخشیدی، رحمت تو شامل حالشون میکنی خدا. میشه منم ببخشی آقای من؟ میشه ما رو هم مورد رحمتت قرار بدیم؟ اگه ببخشی امام زمان خوشحال میشه، اگه نبخشی شیطان خوشحال میشه خدا. مولا جانم مگه خوشحالی امام زمان برات محبوب تر نیست؟ یا الهی و ربی و سیدی و مولا، لعی الامور الیک اشکو و لمامنا ذج و ابکی، لعلیم العذاب و شدت عمل طول البلاء و مدت، فلئن سیرتنی للعقوبات مردانک و جمعت بینی و بین اهل بلایک و فرقت بینی و بین احبابک و اولیایک، فابنی یا الهی و سیدی و مولای و ربی، صبرت علی عذابک فکیف اصبر علی فراقک، و هبنی یا الهی صبرت علی حر نارک فکیف اصبر علی النظر الی کرامتک، هم کیف اسکن فی النار و رجایی عفوک، فبعزتک یا سیدی و مولای اقسم صادقا لئن ترکتنی ناطقا لأضجن الیک بین اهلها ضجیجا آملی ولأصرخن الیک صراخ المستصرخین ولأبکین علیک بکاء الفاقدین ولأنادینک این کنت یا ولی المؤمنین، یا غایت آمال العارفین، یا غیاث المستغیثین، یا غیاث، یا حبیب قلوب الصادقین و یا اله العالمین. افتراک سبحانک یا الهی و بحمدک تسمع فیها صوت عبد مسلم سجن فیها بمخالفته و ذاق طعم عذابها بمعصیته و هو بسبعین اتباعها بجرمه و جریرته
وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من علمك ورأفتك ورحمتك أم كيف تؤلم النار وهو يعمل فضلك ورحمتك أم كيف يورق لهيبها وأنت تسمع صوتا وترى مكانا أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفا أم كيف يتغلغل بين أتباعها وأنت تعلم صدقا أم كيف تزجر زبانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما غاملت به المبغضين من برك وإحسانك فباليقين أبت ولولا ما حكمت به من تأديب جاهديك وقضيت به من إخلاد مانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مغرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماك أقسمت أن تملأ من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجل ثناؤك قلت مبتدأ وتتملت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي أتمتها وأكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهبلي في هذه الليلة خدایا همین امشب منو ببخش خدا و فی هذه الساعة همین الان عفومون کن مولا جانم کل جرم اجرمته و کل ذنب اذنبته و کل قبیح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثبات الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا عليا مع جبارهم
وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنه وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر عني من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفر أو خطأ تستر يا رب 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 يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك الدين يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا رب يا رب يا رب أسألك بعبدك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك مأمورا وبخدمتك مبسولا خدایا کاری کن پیوسته در راه خدمت به تو قدم برداریم خدا و اعمالی عندک مقبولا خدایا اعمالمون رو طوری قرار بده که همه مورد قبولت قرار بگیر خدا حتی تکون اعمالی و مرادی کلها وردن واحدا و حالی فی خدمتک سرمدا یا سیدی یا من علیه اولیم یا من الیه شکوت احوالی یا رب یا رب یا رب یا رب غفو علی خدمتک جواریم عذاب و جوارم رو برا خدمت به خودت نیرو بده خدا و اشدد علی العزیمت جوانیم و هبلی الجد فی خشیتک و الدوام فی الاتصال بخدمتک حتی اسرع الیک فی میادین السابقین و اسرع الیک فی البارزین و اشتاق الی قربک فی المشتاقین و دنو منک دنو المخلصین و خافک مخافت الموقنین و اجتمع فی جوارک مع المؤمنین اللهم و من اراد
بسوء فرد ومن كادني فكذوب واجعلني من سلاميك نصيبا عندك وأقرب منزلة منك وأخسم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعتف علي بمجدك وأفذني برغبتك واجعل لساني بذكرك لنجاة وقلبي بحبك متيم ومن علي بحسن إجابتك وأقلني عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك أم کردی تو رو به خونم و ضمنت لهم الإجابة ضامن استجابت داشتی مولا جانم فإلیک یا رب نسبت وجهی خدایان به سوی تو کردم و میکنم و الیک یا رب مدد تو یدیم دستم پیش تو دراز میکنم خدا و به عزت کس جبلی دایی به عزتت قسم دعامونو به اجابت برسان خدا و بلغنی منای ولا تنزع من فضلك رجایی و کفنی شر الجن والانس من اعدایی یا سریع الرضا یا سریع یا سریع الرضا اغفر لمن لا یملک الا الدار بیا موضوعی که غیر از داد چیزی نداره فإنک فعال لما تشاء یا من اسمه وذكره شفاء يا من وذكره شفاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء خیلی التماس دعا گفتن و مریض دارن خدایا همه مریضامون و شفای عاجل عنایت بفرما خدایا امراض ظاهر و باطن هممون عافیت ببخش خدایا مریضایی که سفارش کردن عاجلا لباس شفا بپوشامون یا من اسمه دوا و ذکر و شفا و طاعت و غنا ارحم ندرس و مال الرجال رحم کن به کسی که سرمایش امیده مولا جان و صلاح المقام رحم کن به کسی که سلاحش گریه است عشق و ناله
هر کسی عشق دادن، حال بکا دادن، خیلی نعمت دادن. خوشحال اونی که عشق و گریه و ناله داره. شب جمعه است، شب زیارتی ابی عبدالله، واسطه اونم امشب حسین علیه السلام. پدر و مادرم به فداش قربونش برم. امام رضا فرمود برا هر چی خواستی گریه کنی، برا حسین گریه کن. یعنی تا گوشه چشمتون تر شد، برا هر مورد و موضوع و مسئله و هر چیزی زود دلاتون رو متوجه کربلا کنید و برا حسین ناله بزنید. گناهکارای مثل من رحمت واسه خدا حسینه. میخوای خدا زود ازتون راضی بشه، میخوای زود بگذره ببخشه، برا حسین گریه کنید. عشق برای ابی عبدالله پرونده سیاه اعمالو میشویه، پاک میکنه، فاصلتو با امام زمانت کم میکنه، موجب رضایت و خوشنودی خدا. یا سابقا یا دافع یا نور مستوشین في الظلام، یا لمن لا صلى على محمد وآل محمد وقلبي ما انت نور ولا تفعل بي ما أنا نور. وصلى الله على رسوله فلامة الميامين من وسلم تسليما كثيرا.